السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ باب مطر معلوقة علي. اليوم 29 برمضان، صعدت يم الطيور، بعد جبت يمي معلقة الاكل وراجيكم هاي موبايل على هاي مال الاكل مالتي، وقاعدين. بدخل ارتب لكم الوضعية. يلا شباب، باردة. قلنا خلينا نجي هنا يمن خطية. شباب جنو رماديات زوج، هذني بيض، هذا الفحل طالع، لا الطيرة طلعت يمكم. هذا الفحل باعوا يعني، هذا الفحل طلع باع، هذني يعني طيرة وفحل. والله شباب ضوجة. شباب باع هذا الفرخات هيانهم، يعني باع هذا واحد وهذا وين الثاني وهذا واحد، المهم ذاك الثاني هنا خاتل خاتل هنا بهاي اتجاه. لا مو هاي اللي يطير، هذاك وعو لقطته هيانه، هذا اللي اشتريناه هنا، هذا يجي الطيرة. باب ضوج النوبة. ذن الرماديات ما شاء الله على النصاحة. شباب خلي الزمن اجيب لكم اشوفكم اياهن. باب يعني هاي اثنين ما شاء الله طاقة عندهن. شباب هذا الفيديو راح اصور لكم اياه كامل. هذا اصور لكم هذا الفيديو كامل، يعني طويل اسوي. شباب هاي الرمادية مالتنا اليوم طيارتها ب7:30، على اساس اروح البعقوبة بدي اودي عندنا فحل هومر كبير بدي اوديه، وطيارتها خربت السالفة ما رحت لان ما ظل وقت، وعاد حدتها ب7:30، وظلت طايرة من 7:30 ل9:19 طايرة هي، وانت بعد الحساب يمكم. اي والله شباب، شباب هذا الاكل اللي نعطيه اياه. باعوا باعوا شباب، هذا فول يلتقح. شباب الطيور كلها بعتها بعد احسن. والله شباب احسن لي. بقى هذا الشامي، هذا الشامي بقى، وهذا الخضراوي بعته ورجع، وخضراوي هج عفته وياهم بالدشار وهاج فرخ. حرامات مكعكل يخبل حافي. شباب بس هي هاي بيضة هسه، هاي ما بس هاي بيضة، هاي شو اسمها اقول وياي شباب، هاي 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 مو مسكية، هاي بي هاي مرت هذا، وهذا الرمادي باعوه، هذا المكبل باخضر مرته، هاي صابونية بيضة تك بيضة صابونية. يا هذا مطاري يقتل بابا. باعو كنا الهامرات، وهذا فحل نازل جوا يقتل بيه. هذا الفحل كبير، هذا يركض ورا هذا بخرخاشات. شباب هذا انتاجنا. هاي الأموات هنا يعيش هذني، ولك يوم مختفي يعني هذا الرماديات. هذا الفحل والله كرخانة، الفحل. يلا شباب لا تنسون اللايك والاشتراك، فعلوا زر الاشعارات عود يوصلكم كل جديد. شباب قلنا لكم وصلونا لل200 متابع، وصلتونا، وهسه نريد منكم توصلونا 300، وما بقى شي، هسه 215، باقينا لو يعني كم واحد، باقينا لو 75 واحد، لو هيجي 60. لا تقصرون ويانا شباب، والما مشتركين اشتركوا ويانا. يلا شباب لا تنسون اللايك والاشتراك. هاي اليوم دقت 3 ساعة ونص يمكن. اي هاي هذا الضبع ما يشد. يلا لا تنسون اللايك والاشتراك.